يكون على الاستضافة. انت ليه ولا يا اخويا؟ الحلاوه ولا الساعه اللي عامل احنا في الحلاله لعب فيه ليه يا عمر السنه ده؟ طب ايه هتقتل على حاجه ترن على اخواتك؟ لا ده ليه مش هقتل انا ده ده انت عبد الدنيا. هتخش تنام ولا ايه؟ اه هخش الحمام على طول. انت اللي جبت الجبنه يا شريف. لا انت جبنه انا عارف العريس اتغفل بقى شغلانه.